ومرحبا بكم البنات من جديد في القناه ديالي. اليوم جبت لكم فيديو جديد كالعاده وطريقه تحضير الصابلي الرائع بمكونات بسيطه وسهله. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وندوز لطريقه تحضير المكونات على بركه الله. مكونات البنات سهله وبسيطه كيف ما كتشوفوا. عندي هنايا كاس لاروب ديال سنيده، كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال سكر كلاصي، وعندي هنايا مارغرين لذة كيف ما كتشوفوا. عندي هنا 2 معالق ديال الكوك اللي غادا نسب بهم واحد الفانيا، صراحه كيعطيو واحد المذاق رائع. وعندي هنايا كذلك 2 بيضات، وعندي شويه ديال الملحه، وعندي النكهه ديال الفاني لانني غادي نستعمل هاد الصابلي بنكهه الفاني. وانتم لكم الاختيار في النكهات، بغيتوا الكراميل او بغيتوا نكهه الناطا. مهمه البنات. وعندي الدقيق حسب الخليط، هز ليا شي تقريبا شي كيلو 300 غرام هاد الصابلي ديالي. وضعت هنايا زبده لذة وغنضيف عليه هذيك الفانيا البنات كيخلي الصابلي كيبقى مقرمش وكيعطي واحد المذاق، واخا يبقى لمده اطول كيبقى لذيذ، كيعطي واحد النسمه رائعه. غادا نضيف عليه داك السنيده، ثم غادا نضيف سكر كلاصي، وغادا نمزج الخليط جيدا هذيك الزبده والسكر كلاصي حتى يتجانسوا ليا كما قلت لكم. ثم قبصه الملحه. غادا نخلط جيدا هاد العناصر، هي الاولى. غادي نمزج هاد العناصر جيدا حتى يدخلوا في بعضها. الا بغيتو الصابلي يكون مقرمش ضيفوا نفس العناصر، لانه كنضيف هنايا كاس لاروب ديال السنيده، كاس لاروب ديال السكر كلاصي، هو اللي كيخلي هذيك القرمشه. هذيك السنيده كتخلي القرمشه ديال الصابلي وما كتخليش يتهرس لكم بزاف، حيت الا ضفتو غير سكر كلاصي غادي يتهرس لكم وغيخرجوا كسور البنات. هذا هو المشكل اللي عند البنات بزاف. ثم غنضيف هنايا الزيت كذلك، كاس لاروب ديال الزيت، وغادا نمزج كذلك هاد الزيت مع العناصر الاخرى. غادا ندعكم جيدا. ولكن البنات ملي تكونوا تدخلوا في الدقيق ما خصكمش تدعكوا الصابلي مزيان، حتى هذا السر من الاسرار ديال الصابلي، باش ملي تشكلوه ما يتديفورماش في الشكل ديالو. غادا نضيف هنايا واحد 2 بيضات انتم البنات، وغنضيف هذاك 2 معالق كوك كذلك. هاد الكوك عطى واحد المذاق رائع، بغيتو تضيفوا حتى 3 المعالق ماشي مشكل، ولكن عطى واحد المذاق رائع لهاد العجينه ديال الصابلي. صراحه غير جربوها البنات. ثم غادا ضفت واحد المعلقه ديال الفاني كيف ما كتشوفوا. غادا نخلط جيدا. غادا نضيف الدقيق تدريجيا، وانا كندخل الدقيق ما ندعكوش بزاف البنات. يعني غير كتدخلوا في ديك العجينه وكتجمعوا، كتدخلوا وكتجمعوا ديك العجينه صافي باش يدخل هذاك الدقيق على حسب الكميه. هنايا تقريبا هزات ليا شي كيلو 300 غرام، ولكن على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم. صراحه ها هو الشكل ديالها بعد ما جمعتها. كتبقى البنات ما تخليوش ملخوفه بزاف وما تقصحوهاش، الا قصحتوها غادا تقطع لكم في ملي تبغوا تقطعوها. الا رخفتوها غادا ديفورما ثاني في الفرن ملي تبغوا تدخلوها للفرن. هنايا شكلت كويرات ووضعتهم في البلاستيكه ودخلتهم في الثلاجه تقريبا نص ساعه حتى ترتاحوا ليا. عاد غنشكلهم ونوريكم الاشكال اللي غادا نشكل. صافي البنات خرجتها من الثلاجه، بعد ما خرجتها مرت عليه واحد نصف ساعه. نطلقها بالمدلك جيدا وبين 2 بلاستيكات كيف ما كتشوفوا. انا هنايا ورقت العجين ديالي، ما تورقوهاش بزاف رقيقه وما تخليوش غليظه، يعني واحد السمك كيبقى لا باس به رقيق ولكن كيجي زوين. صراحه البنات ما تغلظوهاش كما قلت لكم. كنشوف بعض الاخوات كيغلظوا العجينه ديال الصابلي، صراحه كتجي ما كتجيش زوينه. انتم الاشكال اللي غادي نشكل انا، يعني غنخرج من هاد 3 الاشكال هاد العجينه ديالي. صراحه كتجيو رائعين كما شفتوا في الاول ديال الفيديو. غنكمل على هذا الشكل وغادي نحيد الصابلي ديالي الاشكال ديالو وغنوضع مباشره. ما تخليوش واحد السمك بين الصابلي والصابلي لانه ما كيتنفخ ما والو، كيبقى نفس الشكل ديالو غير كيطيب صافي. وانا مسخنه هنايا الفرن على درجه مرتفعه، وملي غندخل الصابلي ديالي غنقص على درجه مهيله حتى يتحمر ليا. هانتوما ندوزو لي موتيف ديالي هما هادو، هما 3 الاشكال صراحه رائعين. وعندي هنايا شوكولا بيضاء اللي ذوبت. هانتوما الاخت طلبات ليا لانه زياده، قلت ليها واش نستعمل لك شي اشكال اخر، بغات هذا الشكل. هانتوما البنات غادي نوضعوا لها غير بالشوكولا حتى هو جا المنظر ديالو جا جميل بزاف. ذوبت هنا شوكولا بيضاء النوعيه كالا، ضروري البنات نوعيه كالا. غادي نقسمها ونضيف ليها الملون الازرق لانني غادي نشكل خطوط في هذا الشكل ديال الكريريسه. صراحه المنظر ديالو جا جميل بزاف، غير جربوها البنات. غادي نخلط جيدا هذاك الملون الازرق مع الشوكولا
وغادي نشكل هذوك الخطوط، هذاك الخط الابيض اللي غادي عفوا الخط اللي في الوسط ديال الكريريسه. بغيتو تشكلوا البنات هذوك الدريريجات او الغطاء ديال الكروسه، ليكم الاختيار. انا بغيت نوضع هذاك الخط اللي في الوسط، وغادي نخليه حتى يجمد جيدا، وغادي نعمر هذا الشكل ديالي بالشوكولا بيضاء. صراحه المنظر ديالو جا جميل بزاف. بعد ما جمد هذيك الشوكولا كي خليتها حتى جمدات، غادي ناخذ هذيك الشوكولا البيضاء وغادي نعمر جيدا هذا الموتيف ديالي ديال شكل الكريريسه. المنظر ديالو راه واضح وباين، وغنخليه حتى يجمد في المجمد تقريبا غير 2 دقائق داغي كيجمد صافي. وغادي نكمل على نفس المنوال البنات. هانتوما الطريقه واضحه. غادا ندوز للموتيف الاخر، غنوريكم الشكل ديالو بشوكولا سوداء. هانتوما مكتوبه فيه اهلا وسهلا، حتى المنظر ديالو حتى هو جميل بزاف. غادي نعمر هاد الموتيفات ديولي ونخلي هذوك القليبات نخليهم خاوين، لانهم هما اللي غادي نزينهم. طريقه واضحه البنات، وحتى هاد الموتيف كيجي المنظر ديالو بزاف جميل. غادي نكمل بنفس الطريقه، وغادي ندخلوا المجمد داغي كيجمدوا، وغادي ندوز نوريكم الشكل الاخر اللي غادي يشيط ليا الشوكولا البيضاء غنخلطها مع الشوكولا السوداء. هانتوما الشكل الاخر البنات. عندي هنايا البافو، غادي نوضع في الموتيفات ديولي وغادي نعمرهم بهذيك الشوكولا اللي قلت لكم. عندي هنا شوكولا سوداء ضفت ليها شوكولا بيضاء شاطت ليا باش عطاني هذا اللون، صراحه اللون رائع. وغادي نعمرهم جيدا وغندخلهم للمجمد يجمدوا. وغنكمل بنفس الطريقه وغنوريكم الشكل ديالهم النهائي. ها هو الشكل النهائي ديال عجينه الصابلي الناجحه 100% بعد ما خرجتها من الفرن. هادو هما الاشكال اللي شكلت معكم. عندي هنا الاشكال ديال الشوكولا اللي شكلت معكم كذلك، ها هما. وهذا الشكل الاسود. عندي هنايا الملمع الذهبي، عندي حبيبات باللون الذهبي، عندي هنايا التعليكه او التلصيقه اللي غنلصق بها الصابلي ديالي، وعندي هنا الشوكولا الازرق اللي شاطت ليا من هاد الاشكال ديال الصابلي. صراحه غادي نبدا نشكل معكم ونوريكم الطريقه باش غادي نلصق الصابلي. غادي ناخذ هذيك التعليكه او مع عندكم التعليكه ووضعوا الجليكوز مع شويه ناباج، 2 معالق جليكوز ومعلقه ناباج فوق البوطه، وحركوهم ولصقوا بهم حتى هما كافيين البنات. صراحه غادي نوريكم هذا الشكل كذلك، صراحه كيجي المنظر ديالو جميل. غادي ناخذ هذا الشكل وغنوضع هذيك الشوكولا باللون الازرق اللي قلت لكم شهدت ليا من هذاك الشكل ديال الكريريسه، وغنوضع عليها هاد الشكل ديال الشوكولا اللي مكتوبه عليه اهلا وسهلا. حتى هو المنظر ديالو جا جميل بزاف البنات. علاش قلت لكم نخليو هذيك القليبات خاوين باش يعمروا ليا بالشوكولا. صراحه المنظر ديالها جا جميل بزاف. غنخليها حتى تجمد وغادي ندوز عليها بايدي الملمع الذهبي، عطاها واحد المنظر باش تبان هذيك اهلا وسهلا. صراحه المنظر ديالها غيجي جميل. هانتوما البنات بعد ما جمدات ودوزت عليها بالملمع، شوفوا الشكل ديالها. غنوريكم الشكل الثالث، الشكل بسيط. هاد التلصيقه البنات كناخذ كاس ديال العسل وكنوضعو فوق البوطه في كاسرول على نار مهيله، ونوضع عليه واحد من 8 الحبات حتى ل 10 ديال الشوكولا بيضاء صافي داغي كيوجد البنات. صراحه كيجي رائع. وضيفوا لي واحد المعلقه ديال الجليكوز باش يبقى تشاده لكم هذيك التعليكه، وحركوا جيدا صافي ولصقوا به. ثم غنوضع حبيبات باللون الذهبي في الوسط. المنظر ديالو جا جميل. وغادي نكمل بنفس الطريقه، غادي نشكل جميع الصابلي ديالي وغنوريكم الشكل ديالو النهائي او النتيجه النهائيه ديال هذا الصابلي. صراحه النتيجه مرضيه البنات. هانتوما الشكل ديال هذا الكريريسه جا رائع غير بالشوكولا، وهذا الشكل كذلك حتى هو المنظر ديالو جا جميل. وهذا الشكل كذلك ديال اهلا وسهلا حتى هو جا جميل بزاف. غير جربوهم البنات. صراحه مكونات بسيطه ولكن المنظر ديالهم جا رائع بزاف. تحت طالب الاخت اللي بغات الشكل بسيط ولكن يكون راقي في نفس الوقت، ها هو الشكل ديالو. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ديروا لي جيم وفعلوا الجرس كالعاده. ولا كنتوا اول مره تدخلوا القناه ديالي ديروا لي اشتراك. والى فيديو قادم ان شاء الله، ودمتم في رعايه الله.